هوني نحب نقول حاجة هامة برشا. انا ما نامنش اللي فما صدمة ايجابية وصدمة سلبيه، فما صدمة ولا ما فماش. الشيء اللي صار، عملية الاغتيال هذه، فما ناس صدمتهم نقطة وارجع للسطر، وفما ناس للبارح وهما الراجل ميت في داره يهبطوا في les publications ويقولوا اللي ترحم عليه يرجع لربي ويتوب ويطلب السماح. هذه تونس اليوم اللي لازمنا نحكيو عليها. ما فماش الصدمه، ما حصلتش عند الناس الكل. رينا الفيديو في الجامع يقول ما تدفنوش في جبانة المسلمين. هذه تونس اللي حبوا عليها اليوم، هذه تونس اللي قالوا تونس مسلمين وكفار. شكري بالعيد قالوا عليه كافر شيوعي، للبارح نراو في les pages فيسبوك يحكيوا عليه والراجل ميت في داره. هذه تونس اليوم، هذه تونس اللي قسموها، هذا الشعب اللي فرقوه بين مسلمين وكفار. غلطة كبيرة كي نقولوا صدمة. صدمة شنو؟ فاليوم الناس اللي مشات للزنازة نتاع شكري اللي قاسمين معاه نفس الحلمة ونفس المشروع نتاع تونس الحرة، تونس الديمقراطية، تونس الثورة. ما فماش ناس اخرين مشاو، ناس تعيط المليونية اليوم. هذه تونس اللي لازمنا نحكيو عليها. نمشيو.